يتكون مفصل الركبة من الطرف السفلي الأخير من الفخذ، والطرف العلوي الأخير من الساق، والردفة أو ما تسمى بغطاء الركبة. جراحة استبدال الركبة هي عملية يتم فيها استبدال مكونات الركبة المصابة أو التي لا تعمل بشكل جيد بركبة أخرى اصطناعية، وسنرى في هذا الفيديو كيف يحدث هذا بالتفصيل. وقد يكون بسبب أن الركبة قد تضررت بشدة من التهاب المفاصل أو نتيجة إصابة شديدة. يبدأ الجراح عن طريق إجراء شق على طول الحافة الأمامية للركبة، ثم يقوم الجراح بإزالة العظام التالفة على نهايات الفخذ والساق والجزء تحت غطاء الركبة، وبعدها يقوم الجراح بإعداد العظام المتبقية لاستقبال الأجزاء الاصطناعية الجديدة، ثم يتم تثبيت الأجزاء الصناعية الجديدة في مكانها. إذا كان لديك أي سؤال فلا تتردد بإخبارنا به في التعليقات في الأسفل، وإذا أعجبك الفيديو لا تنسى دعمنا بعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنتمكن من نشر المزيد من الفيديوهات التعليمية. إلى اللقاء.